شاب أمريكي تحول من شخص فقير مشرد إلى مليونير خلال فترة قصيرة. وبحسب صحيفة ديلي ميل، فإن براندين كوندي البالغ من العمر 25 عاماً والمقيم في ولاية فيرجينيا نشأ فقيراً في حياة مليئة بالصعاب، إلا أنه أصبح الآن رجل أعمال وأحد الشخصيات المؤثرة على موقع إنستغرام. فقد أنشأ شركة تسويق على إنستغرام جعلته من ذوي الثروات الطائلة.